السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو تاع اليوم. كما شفتوا في العنوان حنوري لكم البعض من مشترياتي لشهر رمضان. بلا ما نطول عليكم نبدا الحاجة الاولى. شريت هذا البلاطو 35,000، ديروا فيه التمر، شوفوا كيفاش جاي بزاف شباب. حاجة deuxième شرات لي ماما هادوما زوج شمعات كيف كيف en doré، يديروا 15,000 الوحدة، هامليك يشعلوا الضوء. هامليك شريت تاني هذه تاع رمضان، هذيك اللي تجي فيها la date et tout، هامليك وجاية فيها تاني دعاء مكتوب. هاي كيفاش تجي ودير 45,000. وكاين شي حاجات لرمضان، كاين شي حاجات اللي حقيتهم. شريت تاني هادوما les chopes تاع double paroi، شريت زوج، ما عنديش كامل كيسان تاع باش ندير les tisanes ولا ما عنديش، donc لقيت هادوما شريت زوج 35,000 للواحد. هاك هاك 35,000 للواحد. Bon هذه محليميه، هذه محليميه، هادوما المشي تاع الهضبه. سمحوا لي على الحس اللي راهو parce que انا نصور في الصالون والدراري راهم يلعبوا برا، parce que دوكا اللي فيه الضو بزاف l'éclairage مليح. شريت هادوما تاني اللي يديروا فيهم les tisanes داخل، من بعد تحطهم في les chopes. شريت زوج يديروا 25,000 الوحدة، جايين en doré. هاهي كيفاش جاية، تحطيها هكا داخل ال chope. Voilà ليك شريت زوج، قلت لكم 25,000 للوحدة. وهذوما كيف كيف من ال marché تاع الهضبه. هاي لك هديه. شريت تاني هذا البلاطو تاع les tartes، هاوليك من بعد شريتو 40,000. شريت تاني حاشاكم هديه تاع les sanitaires فيها ال papier rouleau. بعد هنايا تحطوا فيها نتوما واش حبيتو، تحطوا فيها gel intime تاعكم ولا صابون ولا ça dépend نتوما واش تحبوا، واش عندكم حاشاكم في les toilettes، وتحطوها تتعلق منا. هذه شريتها 50,000. هاي ليك. انا je pense تكونوا كامل شفتوا هذو المنظمات transparentes، هذوما منظمات transparentes فيهم ب les tailles، فيهم S M L. شريت باش نشوف ولا لا لا. شريت هذه هي ال S دير 20,000. شريت ثلاثة، شريت هذه هي ال M دير 25,000، وشريت هذه هي ال L دير 30,000. هما دايرين فيهم الخضرة، كل وحده واش تحب دير. انايا شريتهم الخضرة دايرتها في القجر وفي les sachets تاع ال congélation، donc انا شريتهم beaucoup plus باش ننظم ravitaillement في les tiroirs تما لي beaucoup plus يتخرب لي. Donc شريت هاد المنظمات، وإلا ساعدوني نزيد نشري منهم، راهم يتباعوا partout ب les mêmes prix، genre كامل راهم يديروا هكا 20,000 25,000 20,000 25,000 30,000. Donc الا ساعدوني نكمل نشري منهم. شريت تاني هادوما les chiffons تاع microfibre، يعاونوني بزاف في الشغل، ثلاثة 15,000. شريت تاني لا دير استغفر الله دير 45,000 اللي نرفدو بها كيف كيف 45,000. هادو هما كانوا مشترياتي لهاد الخطره، نتمنى يكونوا عجبوكم. اذا كش ما سحقيتوكش عفسه ولا لقيتو عفسه شريتها غالية و ailleurs راهي تتباع رخيصه، خلوا لي تحت في les commentaires هكايا باش نستفاد انا ويستفادوا واحد اخرين. واذا عندكم تاني des bons plans ولا شفتوا بلايص هكا يبيعوا رخيص، راهم حاطين شي حاجات décoration للشهر رمضان، قولوا لي هكايا نروح ندير des vidéos هكا باش بنات واحد اخرين يشوفوا واش كاين واش ما كاينش. donc هذا هو كان الفيديو تاعنا للنهار تاع اليوم، نتمنى تكون عجبكم. ما تنساوش الى عجبكم ديروا لي abonner في la chaîne وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم وتخلوا لي j'aime و commentaire. الى فيديو اخر ان شاء الله.